المؤمنين، عظم الله اجرك يا امير المؤمنين، عظم الله اجرك يا امير المؤمنين، عظم الله اجرك يا بنت الطيبين، عظم الله اجرك يا بنت الطيبين، عظم الله اجرك يا امير المؤمنين، عظم الله اجرك يا بنت الطيبين، عظم الله الاجر من مات الامين. قلبت الامه راس بعقابها، قلبت الامه راس. الى الشاعر خادم. صار الامام الحسن، ان شاء الله عن عاده، ان شاء الله دايمين. وهاي سفره الحسن عم احنا كل سنه نذبح عجوله ونسوي كباب ونطي الزوار امير المؤمنين. الله يوفقكم ان شاء الله. موكب انصار الامام الحسن، صلوات على محمد. عظم الله الاجر من مات الامين، قلبت الامه راس بعقابها، قلبت الامه راس. الى الشاعر خادم الحسين الحاج يوسف الاسدي. عظم الله، هلا هلا، عظم الله.